أمل واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب إن شاء الله يبارك في الجميع ويثبت الجميع. هنيئا مريئا والديك عليهما ملابس أنوار من التاج وحللا، فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفو والعلا. يقرأ بعض فيه مدون في معنى الكتاب والكلش، عنده وريقة ولا كتاب وكلش مدون. هنا يبشر في الوالدين اللي يكون ولدهم يحفظ كلام ربي، يحفظ نصيب أو النصف أو الكل، ديما بشرى ليه يوم القيامة. قالوا هنيئا مريئا والديك عليهما ملابس أنوار من التاج وحللا. إن شاء الله. والإنسان إذا حفظ كلام ربي معناها ويحب كلام ربي ويسعى ويجلس يعني المجالس اللي درس فيه علم القرآن، بحول الله ربي يعطيه كسوة من عنده، كسوة في النور، منور، وجه أبيض بلاش نور. إن شاء الله جعلنا ممن أبيض وجوههم يوم القيامة. هذا حتى الوالدين ولو هم يكونوا مش حافظين القرآن، على جال خاطر ولدهم ربي ينورهم ويلبسهم حلة يوم القيامة، حتى هم تسبوا في الوجود نتاعهم. ربما هم كانوا معناتها ما ودتهمش الفرصة باش معناتها يحفظوا كلام ربي، ولا هم باركوا هذاك تحفيظ ولدهم. شوف معناتها ربي يعطيهم يوم القيامة. إذا كان هذا الوالدين اللي ربما قلنا ما كانوش حافظين كلام ربي، فما بالك بالنجل؟ فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ مش يجازيه ربي راه مش يجازي. أولئك أهل الله والصفوة والعلا. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، أولاهم يعني الكسوة بتاعهم الصفة بتاعهم بهالقرآن جاء مفصلا. عليك بها ما شئت فيها منافسا، وبع بهما نفسك الدنيا بأنفاسها. يعني الإنسان لو كان عاش كل الوقت راه الوقت من ذهب ولا يعود ما ذهب. كان الإنسان يلقى كيفاش يبيع الدنيا ويبيع ما اللي يقولوا اللي خلاه ما ولا باش يجلس جلسة ويفكها الدنيا هذه باش يتعلم فيها حاجة تنفعه، وخاصة يعني علوم القرآن الكريم. جزا الله عنا بالقرآن أئمة لنا نقلوا القرآن حلوا وسلسلا. إن شاء الله ربي كل ما إنسان إحنا ربي ديما يعني يجازي من كان سببا في الجلسة متاعنا هذه، ومن يعني أعانها من بعيد أو من قريب، واللي معناتها سعى حتى ولو حتى ربي ما ينساش. انت مثقال حبة من خردل، يعني يا بني انها ان تكن حبة من خردل فتكن في صخرة او في السماء او الارض ياتي بها الله. رب سبحانه وتعالى لا تعطيه خافية. هي على مفتح حياة العزة. إذا نحن توا درسنا الدرس الثاني هو يعني صفات الحروف. شفنا مخارج الحروف، وتوا قاعدين نشوفوا في صفات الحروف. وبدينا بالصفة مرة فاتت على ما أظن شفنا الجهر والرحم وشفنا الضد نتاعها، وخلينا بعض يعني الحروف وعملنا عملية تطبيق. كذلك بالنسبة للنور باش نحاول نحفظوا كان يتيسر باش نحفظوا حتى بيت ونراجعوا ونفسروا وبعد نمشيو للتطبيق كما بالضبط. هاي سيدي صفتها جار وريخ مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحفه شخص سكت
شديدها لفظ أجد قاط باكت. هل مجلس أبديت الفرقة ولا لا؟ صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحتاه شخص سكت شديدها لفظ أجد قاط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحتاه شخص سكت شديدها لفظ أجد قاط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحتاه شخص سكت شديدها لفظ أجد قاط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. صفتها جهر وريق مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي ثم لأقصى الحلق همز هاء ثم لوسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفل والوسط فجيم الشين والضاد من حفته إذ ولية لضاس من أيسر أو يعناها واللام أدناها لمنتهاها والنون من طرفه تحت اجعل والراي ثانيه لظهر أدخل واقرأ والدال متى منه ومن عليا الفنايا والصفير مستكن منه ومن فوق الفنايا السفلى والضاء والذال وفان العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة فتح مع أطراف الفنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم